السلام عليكم، نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن احوال وبصحه جيده. الحلقة ديال اليوم غنوجدو روز او بالاصح غراتان ديال الروز والدجاج بطريقة جديدة، كيجي رائع ومن اطيب ما يكون، وفي نفس الوقت اقتصادي وفي متناول الجميع. وانتم كما كتشوفوا راني خديت غير كمية قليله ديال الدجاج، بطبيعة الحال تقدروا تاخذوا كمية اكبر الا بغيتو. كناخذوا بصله كبيرة وكنحكوها في الحكاكه الغليظة. كنتبل دابا الدجاج ديالي، كناخذ جوج دراس ديال الثومه كنحكهم في الحكاكه رقيقه، وكنزيد شوية ديال الفلفل الاسود او البزار، نصف ملعقة صغيرة ديال الكركم او الخرقوم، ثم كنضيف نصف ملعقة صغيرة سكينجبير او الزنجبيل، والملح خلاص حسب الذوق. كنعصر تقريبا نصف حامضه صغيرة. المكونات راني تنكتبهم دائما في صندوق الوصف. كنضيف ملعقتان كبيرتان من القزبور والمعدنوس، ثم ملعقتان حتى 3 ملاعق من زيت الزيتون، وكنزيد القليل من الماء باش ما تحرقش ليا العطريه. المهم كنصبو عادي بحال كنصب مريقه ديال الدجاج، غير الفرق هو ديك البصله محكوكه صافي. ومن بعد كنحطو يتشحر مزيان على نار هادئة، ومن بعد ما كيتشحر مزيان كنزيد شوية ديال الماء اللي غادي يطيبو ونخليه يطيب. غندوز دابا نصايب la sauce béchamel. غندير 2 معالق ديال الزبدة يذوبوا، ومن بعد غنزيد عليهم 2 معالق كبار ديال الطحين ونخلط مزيان لمدة دقيقة تقريبا. من بعد كنزيد نصف لتر من الحليب بالتدريج، كنزيدو بالتدريج مع التحريك صافي. وكنزيد شوية ديال الكوزه محكوكه وشوية ديال الملحة. كنزيد دابا شوية ديال البزار، وكنزيد 2 شرائح ديال الفرماج ديال الساندويتش او اي جبن اخر بغيتو. يسمحوا لي اللقطة فاش زدت الفرماج راه تقطعات ما بانتش في التصوير، mais vraiment الفرماج كيزيد واحد le goût زوين في la sauce béchamel. كندوز دابا نحضر الروز. كناخذ اي نوع من الروز، المهم يكون من نوعية جيدة. من بعد ما كنغسلو مزيان كنديرو يتسلق، وباش يجيني بنين كنزيد شوية ديال الملحة وضامه ديال البنه وجوج وراق ديال سيدنا موسى وشوية ديال الزعفران شارة، تقدروا تستغناو عليه. وصافي كنخليه يطيب. دابا كنجهز الدجاج ديالي من بعد ما طاب، كنعزلو بوحدو، كنحيد له العظم ونفرتو صغير، والمريقه كنعزلها بوحدها، كنخليها بطبيعة الحال حتى كتختار مزيان وتولي خاطره، ونوريكم شنو كندير بها من بعد. كناخذ الرز من بعد ما طاب، كنزيد له طرف ديال الزبدة وكنحركو مزيان، كيجي vraiment لذيذ. قبل ما نكملوا الوصفة، الناس اللي كتعجبهم القناة ما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم، تشجيعاتكم اللي vraiment كتعطيني واحد الطاقة اللي كتزيد بيا للقدام. والناس جداد ما تنساوش تابوناو في القناة باش يوصلكم كل جديد. دابا كنستف كلشي في ال moule ديالي، كندير طبقه ديال الروز، من بعد طبقه ديال ديك المريقه ديال الدجاج المدغمره والعقده، يا سلام. ثم كنزيد الدجاج ديالي ومن فوقو كندير الفرماج. هنا الا بغيتو تقدروا ديروا البيشاميل، انا صراحة ما كنديرهاش، كنخليها حتى الاخير. ثم كنزيد الروز المتبقي وندير فوق منه la sauce béchamel والفرماج. واو، روعه روعه روعه، وتمتعوا ليا مع راسكم. كتسالي الفيديو ديالي ونقول لكم à la prochaine vidéo ان شاء الله.